الشكوى للبحر. مثال معروف عن المغاربه ديالنا. هذه العلاقه ديالي بين انا والبحر، بحال ديك الانسان اللي كيمشي للطبيب النفساني كيخوي عليه همومه. البحر هو الطبيب، هو الدواء. كنهوز دائما لافامي ديالي، القصيبه ديالي، كنخوي العقل ديالي. حتى بنتي كتخوي الطاقه ديالك، كترجع للدار مهلوكه وكتنعس. اللي عنده هاد التجربه هادي يقولها لي في الكومونتير، واللي باقي ما جربها سير جربه واللي قولها لي. ومرحبا بكم في لاشين يوس فيشينغ، فيها بزاف ديال المغامرات ديالي في البحر، لا مع صحابي ولا مع لافامي ديالي. تحياتي، السلام عليكم.